السلام عليكم شباب، عاجل تربية تنشر نتائج الثالث متوسط الدور الثاني. مثل ما تشوفون هاي النتائج: الرصافة الأولى، الرصافة الثانية، الرصافة الثالثة، الكرخ الأولى، الكرخ الثانية، الكرخ الثالثة، الأنبار، ديالى، واسط، جميع المحافظات بشكل عام. من تريد تنزلها من أي محافظة تريد تنزلها، بس تنطي مثل الكرخ الثانية، تنطي تنزيل. ورا ما يفتح لازم تنزل هذا التطبيق. ورا ما تضغط عليه راح يحولك هيج. هذا وينه؟ RAR المكتبة هاي تنزلها. ورا ما تنزلها تجي على الرابط اللي نزلته، تجي تفتحها بشكل اعتيادي، لان اذا ما تنزلها ما راح ينفتح الرابط. واي واحد ما يريد يطلع لي نتيجته، بس يكتب اسمه بالتعاليق والصف والمدرسة واسمه الثلاثي، اطلع لي ان شاء الله.